شباب مالكم جوعانين؟ اي والله يا معلم قتلنا الجوع. اي والله يا معلم حتى طلع صرت ارجف من الجوع. اي والله عصافير بطني عم تزقزق. Yes yes. ايش عم يحكي هذا الجحش؟ بيقول لك كل خ معلم. طول بالك خلاص معلم، هدي معلم. مين معه مصاري؟ والله يا معلم كل شيء سرقناه نفقناه. No money. ايش عم يحكي هذا الجحش؟ شو يعني money؟ والله يا معلم ما اعرف ايش معناتها، بس مرة شفتها بالفيلم معناتها تبلك. No please معلم، no please، no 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 please no. تعال هون. معلم شلون بدنا ناكل وما معنا مصاري؟ ما تاكل هم، خلي الموضوع عندي. انا كم مرة قلت لك ما تاخذ معلم؟ يخرب بيتك من حالك. معلم يا معلم، هذا رئيس العصابة جاي ومعه عم يضرب عالم من عمباله، مبين عليه كثير معصب. ها شو الحكي هذا؟ امشي بسرعة لحقوا. اهلا وسهلا، تفضلوا شو بتأمروني؟ عامل لي تشكيلة اكل للشباب، جوعانين كثير. صحتين وهنا يا شباب، كلوا واشبعوا وعبوا بطونكم. Very good معلم، very good. وترجم ترجم. بيقول لك سم الهار معلم. سم الهار يا ابن الحلال، عم تاكل من عندي من خير وسم الهار. سم الهار. اعطوني الحساب. معلم صلي على النبي، خلص عندي الموضوع لا تاكل هون.